السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الإخوة الأكارم، مرحبا بكم في لا فورماسيون كانيكو بي تي. اليوم إن شاء الله تعالى غادي نشوفوا لا بارتي ريزولتا دو كالكول. دونك غادي نشوفوا إن شاء الله هاد لا بارتي هادي. دونك أنا درت لو كالكول فين وقفنا في الفيديو اللي فات. دونك بور لا ريزولتا دو كالكول، دونك كتكون عندي هاد لا بارتي ريزولتا هنايا. دونك الاخوان عندي اول بارتي هنايا، عندي اول ليبيلي هي ديال الكابل écriture conventionnelle du câble multipolaire ou des conducteurs de phase unipolaire. Donc par exemple هاد l'écriture هادي 3 fois 2 fois 185، ça veut dire عندي 3 ديال لي فاز، chaque phase فيه جوج ديال الكابليات ديال 185. داكور. هنا pour la partie neutre، الا كان عندي لو neutre في الانستالاسيون ديالي كيتكتب لي هنا دونك لا سيكسيون ديالو. في هاد لابارتي هنا في هاد ليكزومبل خدامين بيه، خدامين بالتي ان سي. دونك تي ان سي كيكون عندي لو نوتر اي لا تير كونفوندو، دونك كيف هو هذا. دونك écriture conventionnelle دي كونديكتور بي او بيان بي او ان سيباري. دونك هنا في هاد الحاله عندي انا عندي كونفوندي، عندي لا تير مع النوتر في كابلي واحد. دونك في ان سول كابل فيه جوج ديال لي كونديكتور ديال 185. دونك هنايا عندي لا بارتي كريتير. دونك الاخوان بوغ هاد لا بارتي سي ميو اننا نشوفوها في منين نديرو لا ديستريبيسيون ديال لي طابلو. ملي غادي نكليكيو على اوكي ونبركو نديرو لي ديستريبيسيون في لي طابلو غادي نشرحوها مزيان، حيت واخا هكا كنا في هاد ليكزومبل يعني لي كريتير ما كيكونوش واضحين مزيان ملي كنديرو لا ليزون ما بين ترونسفو و تي جي بي تي، ولكن ملي نديرو ما بين لي تي جي بي تي اي لي طابلو غتوضح لينا هادي مزيان، ديك الساعه نهضروا عليها. هنا pour la partie IB c'est l'intensité d'emploi du circuit. يعني عندك هنا لو كورون نومينال ديالك، لو كورون نومينال. دونك هاد لا فالور هادي كتساوي ليا 630 كافيا ديفيزي بار راسين 3 فوا 400 فوا لو كوسينوس اللي هو 0.8. هنا عندي لو اس تي اش سي لا سيكسيون تيوريك كالكولي. دونك لا سيكسيون تيوريك اللي كالكولاها كانيكو. هنا la section comme on dit pratique si tu veux. D'accord. هنا عندي la partie du total c'est la chute de tension depuis l'origine de l'installation، يعني la chute de tension ما بين le transformateur حتى لآخر بوان. هنا في هذه الحالة عندي يلا وصلنا لو تي جي بي تي. Le IK2 IK3 maximum représente le courant de court-circuit maximum triphasé et biphasé. في هذه الحالة عندي أنا كيساوي 21 كيلو أمبير. دونك هاد لو كورون هذا هاد لو IK 3 IK 2 max il me permet de calculer le pouvoir de coupure ديال لو disjoncteur. par exemple هنا في هاد الحالة عندي لو كورون دو كور سيركوي تريفازي ماكسيموم إيكال 21 كيلو أمبير. دونك أنا لاباراي دو بروتيكسيون اللي خاصني نحط خاص يكون عنده ان بوفوار دو كوبور نورماليزي supérieur او إيكال 21 كيلو أمبير. Donc le IK1 maximum c'est l'intensité de courant de court-circuit monophasé maximum. Ça me permet de calculer le pouvoir de coupure des disjoncteurs monophasés اللي كنديرو في l'installation ديالي انا. Donc le IK2 min, donc c'est l'intensité de courant de court-circuit monophasé ou biphasé minimal. Il est calculé en fonction du courant de court-circuit acheté. Donc la valeur il est calculé en fonction les parties à dans la vidéo. Donc pour le IF c'est le courant de défaut au courant de double défaut en cas de régime IT. Donc nous عارفين الإخوان باللي في le régime IT كنديرو ce qu'on appelle le CPE, le contrôleur permanent d'isolement. Donc il est تخدم في régime à part le régime IT كتكون عندي le courant de défaut. D'accord. يعني le courant de défaut au cas où j'ai un problème de contact indirect. ولكن إلا كنت خدام أنا في le régime IT كتساوي لي le courant de défaut le courant pardon de deuxième défaut، يعني le deuxième défaut اللي كيديكلونشا فيه le CPI. هنا عندي لو مانيتيك هذا كتعلق بالديجونكتور، يعني واش لو مانيتيك
واش عندي ان ديكلونشمون مانيتيك ستاندار ولا ان ديكلونشمون مانيتيك الكترونيك. انت في كاع لي ديجونكتور فيهم جوج ديال الحالات، يا اما اي ديكلونشي لك مانيتيك ستاندار ولا الكترونيك. فكيكون عندي الكترونيك الا كان عندي المسافه ما مثلا ما بين تي جي بي تي ديالي ولارموار اكس مثلا، واحد لارموار اللي غادي اليمونطي الا كانت المسافه ما بيناتهم طويله بزاف مثلا 100 متر ولا 150 متر، هنا ما تلقاوش ستاندار غتلقاو الكترونيك، يعني لو ديكلونشور سي ان ديكلونشور الكترونيك. اوكي دونك انا بور لو بري دو ليزون كانيكو بار ديفو كيعطيك واحد لو بري استيماتيف ديال لا ليزون ديالك، ما دخلش فيها لو ترانسفورماتور، يعني غير ما بين الكابليات و لا بروتيكسيون ديالك. هنا كيعطيك ان بري استيماتيف، هنا عطيك مثلا 2470 اورو تقريبا، هنايا 2,500,000 اللي كتسوى لك هاد لا ليزون ما بين الكابلي وما بين لو ديجونكتور وكلشي. سي ان بري استيماتيف. وفي كانيكو الاخر 5.6 تعطيك واحد لو بري اللي يعني اشد دقه زعما اذا صح القول. دونك هذا كل ما يتعلق بلا بارتي ريزولتا. دونك نديرو اوكي. دونك ان شاء الله تعالى انطلاقا من الفيديو الماجي غادي نبركو نخدمو في لي زيكزامبل ديال لي ديستريبيسيون. دونك هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، ما تنساوش تبارطاجيو. الله يجزيكم بخير مع الاخوان ديالكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.